السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة بنت سيدي الخضر مستغانميه. ان شاء الله تكونوا بخير، صحتكم لاباس. السردينه راهي دخلت وراهي باسعار معقوله، واليوم جبتها لك غير في الكوشة وبطريقتي. نبداو بسم الله ونصلوا على الرسول عليه الصلاة والسلام. هنا عندي سردينه كنت نقيتها مليح وغسلتها، وحتى هذاك الشوك اللي في ظهرها ونقلعوه لها، نقلعوه لها كاع الشوك اللي فيها، هذاك الدخلاني وحتى البراني، وخلوه غير السردينه وحدها. دروك هنايا ندير لها نص مغرف تاع كمون ونص مغرف تاع راس الحانوت وشوية تاع الملح. نخلطوا هذيك السردينه مليح باش تدخل فيها كاع هذوك التوابل اللي درناهم لها. وانا هنايا كنت قليت البطاطا ودرتها كاع في ال plat، فرشتها فيه هكا دوائر رقاق كيما راكي تشوفي في الفيديو. وعندي هنايا تاني زوج حبات بصل اللي انا كنت قطعتهم كيما كانوا هكا دوائر، قليتهم في شوية زيت وفي شوية ملح وخليتهم على نار قليله وبلعت المقله حتى قلالي هذاك البصل وذبال معايا كاع. هنايا نعاودو نفرشه فوق هذيك البطاطا من الفوق كاع في ذاك ال plat، ونزيد ندير هذيك السردينه تاعي نحلها هكا على زوج ونحطها كاع من الفوق. وعندي هنايا زوج حبات تاع طوماطيش تاني هما قطعتهم هكا دوائر وحطيتهم من الفوق. ونجيبو récipient صغير نديرو فيه 4 مغارف كبار تاع الزيت ومغرف كبيرة تاع طوماطيش تاع القوطي وشوية تاع الملح وشوية تاع كمون وشوية تاع توم بودره. انا هنا ما كاش عندي التوم هذاك تاع الحبات، درت توم بودره بصح تاع الحب خير. عندي تاني شوية تاع راس الحانوت وشوية فلفله حمراء والحشيش الشوربة ولا القزبر وكاس تاع ماء. نخلط كل شيء كاع هادو المكونات هكا نخلطهم. وهكا كنا درنا une sauce tomate على البارد هي اللي غادي طيب لنا هذا ال plat تاعنا. دروك نفرخها كاع من الفوق وندخلها كاع هكا في الحواشي بين هذاك البطاطا والسردينه وكاع باش تدخل فيها كاع هذيك la sauce من طيب، ماشي طيب بلاصة وبلاصه تقعد ناشفة، لازم هذيك la sauce توشي لنا كاع ال plat. ال four تاعي راني شعلته مخليته يحمى، دوك ندخلها طيبي شوية من تحت ونعاود نشعلها من الفوق ونخليها حتى تتحمر ونخرجها. وهذه هي النتيجة اللي تحصلت عليها. السردينه تاعي راهي طايبه ومحمره وما راهيش ناشفة، راه فيها هكا شوية تاع la sauce. وصلنا لاخر فيديو. عجبتك وصفه تاع نهار اليوم ما تنسينيش بال j'aime، اشتركي في قناتي باش يوصلوا كاع وصفاتي الجديدة. تهلاو في رواحكم ومع السلامة.